شفتي direct الشمس كتضرب فيك مباشرة على الهواء. راسي كيتبربر، الدماغ ديالي غيكون طاب دابا، خصو غير البيض وشوية ديال الزيت العود وغمس. تسالى ليا الماء، والبلاصه اللي كنت فيها ما كاين لا يعطيك فيها الماء. هنا وقفت مصدوم حيت شفت شي كلاب ومعاهم كلب متشرد من نوع البيتبول، وعندي الزهر مع الصهد. وشوفوا شنو وقع ليا. تحت درجة الحرارة تيقيقت. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دراري، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، حلقة جديدة. اليوم خارج على برا، بغيت ن partager معكم واحد الحاجة اللي مهمة بزاف. صراحة كنت وعدتكم بها، مع مرور الوقت عاد باش جات في وقتها. غادي تشوفوا بزاف ديال les activités. خليك معايا في هذا الفيديو هذا، وما تنساش دير واحد like، commentaire، ودير follow وتفعل الجرس قبل ما تبدا هذا الفيديو هذا. على بركة الله، يلا نديكم معايا في الرحلة ديالي. فانا قربت نوصل الدراري، فانه نقدر نقول لكم هاد البلاصة هذه هي اسخن بلاصة في اكادير. حتى ولو تيكون فيها البرد كتكون هاد البلاصة ديما سخونه. علاش؟ جاية في جهة الجبل وفيها واحد الحرارة في شكال. غتعرفوا هاد البلاصة هذه الناس ديال اكادير هما اللي غادي يعرفوا هاد البلاصة هذه، ولكن الناس اخرين اللي عايشين برا ديال اكادير بغيت نعرفكم على هاد البلاصة هذه. هاد البلاصة الوحيدة اللي كنرتاح فيها انا، واخا زعما كاينه فيها السخونيه. علاش؟ كن charger فيها واحد الطاقة اللي زوينة وفيها واحد ال calme اللي واعر بزاف، اللي ما تقدرش تلقاه في شي بلاصة في اكادير، خصوصا في الصيف. غير هي ما كاينش فيها البحر، غير باش تعرفوا هاد البلاصة هذه كيف كتعرفوا. دابا غنوريها لكم، déjà جيت ليها، اللي هي حدا ال terrain ديال ملعب ادرار ديال حسنيات اكادير. ها هو غتولي واحد ال personne هنا واعرة ديال بصح من ناحية الجرادي ومن ناحية التيرانات وكلشي. déjà جيت انا لهاد البلاصة هادي، partagé ت معكم اكبر salle ديال ال musculation اللي تقدر تريني فيه فابور، وقلت لكم غادي نجي شي نهار وغادي نتريني فيه. بالنسبة للناس اللي مازال ما تفرجوش في ذاك الفيديو، ها هو غنحطو لكم هنايا، تقدروا تدخلوا وتاخذوا معلومات على ذاك ال parc ديال ال musculation. صراحة واعر بزاف، تقريبا كاين شي 10 ديال les machines ديال ال musculation، راه كبير، شي حاجة اللي كبيره، اللهم بارك. حتى علاش انا اليوم بغيت نمشي ليه ومعاياش هادي تقريبا الدراري نقولوا هادي 2 pile ديال النهار. تخيلوا معايا واحد الشميسه، ها نتوما راه كاينه واحد الشميسه، اللهم بارك. نقدر ندخل غير مع هاد الدخلة هادي، ها هي تكون خاويه، يعني الا تعرضتي لشي agressage راه ما غيسمعك هنا حد، انت والعصا ديالك. ها هي العصا ديالي، ها هو انا. هذا ما كان. داكشي علاش الانسان ضروري خصو يبقى يتريني ويدور بجنابو ويشوف ورد البال، ما تبقاش مرخي. فاش كتخرج خصك تكون survival مع راسك، يعني واخا انت داير في المدينة ولا اي بلاصة فين ما كنتي، خاصك ديما تدور بجنابك وتكون حريص وتكون كترد البال، بحال داكشي ديال الافلام، تكون بحال ال GTA. خصك تكون بحال ال GTA، تكون survival مع راسك وخلقها مع راسك، واللي دق عليك دق عليه، واللي ما دقش عليك سد عليه. لا ما نطول عليكم حتى لتما ونوريكم ال parc كيفاش داير. يلا الله يعاون. شوفوا شوفوا، ناري يا صاحبي ما يمكنش، دزت في كوبيل، عرفتي هذا كنسميوه كوبيل، عرفتي دابا ونجري نضرب شي جريه هنا وحق ربي تنتكرفس واحد التكرفيسه الدراري راه لا يمكن. شوفوا كي تنتمشى، شوف راه غادي غير بشويه، شوف شوف شوف، شوف والله الا كيطير، عوارتها ما عندي ما ندير، خصني نكمل. هذا هو كوبيل ديالنا، يعني الا دزتي من هنا عارف راسك غادي تكرفس. اخيب حاجة كنحاول نهرب منها هو البيتبول الدراري. تخيلوا معايا دابا هاد البيتبول كون عض فيا، شافني راه طلع راسو دار فيا ديك ها، وهو متشرد. تخيلوا معايا كلب متشرد من السلالة ديال البيتبول، تخيلوا معايا دابا هذا ويعض في شي واحد. تخيل معايا زعمهم داك البيتبول، يلاه اش غدير انت معاه دابا هنا؟ ها تبقى تسكع هنا، شوف عندك غير طلع فوق هاد البرة هادي صافي، شي حاجة اخرى ما كايناش. جاب الله جايب معايا هاد العصيوه هادي حتى هي، حتى الا وقعت شي حاجة جبد ال support وسلخ لي الكلاب، كاين هاد الطق طلعق. ها انتم عالم الملاعب الله يبارك، هما كثير اخرين ليه، هما وحدين اخرين هنا، الخضوريه والبطوات والاضواء والاشجار والنباتات، يا سلام عليك. والجو والملعب حداك، تريني يكون هنا شي ماتش تمشي تفرج فيه. بلا صداع بلا والو. دابا كلشي هابط للبحر، كلشي. صلاح الدين بوحدو اللي كاين في هذه الخلا هذه والقفار، والله تيديروا فيك الكفتة دوك الكلاب. وعندي التعامل مع الكلاب، راه عندي كلب الدراري، عندي كلب من النوع ديال ال red nose. يعني ال red nose الا شفتيه في الشوفه غيبان لك بحال شي staff ولا شي بيتبول. ان شاء الله الا بغيتو ن partager معكم الكلب، شي vlog مع الكلب ان شاء الله في الفيديو الجاي، فقولوها ليا. ايوا تسناو دابا تشوفوا اللحظه، ال parc خاوي على طول وانا بوحدي هنا في هذا ال parc. بسم الله على بركة الله، ما شاء الله. ها انتم الدراري les machines، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود ديال les machines. وفاش غادي ندورو ليكم لهاد الجهة هادي غادي نلقاو ال parc ديال كالي كلينيكس، ولكن ما جبتش معايا اليوم الكلينيكس، ما جبتش معايا اليوم الكلينيكس، ولكن كاين ال parc ديال calisthenics في اللور، هو فين غادي نخلقها ونتريني مع راسي. بسم الله عليكم، ما شاء الله. انظروا كيف، انظروا كيف اشجار واللور وال design. صراحة هذه اللي مازال ما عرفتش شنو غيديروا فيها، واش حتى نسول شي ميني. انا قلت 100% غتكون فيها شي حاجة ديال ال squat. وهنايا كيتواجد معنا ال parc اللي غادي نترينيو فيه ان شاء الله، اللي هو musculation الحديد. فالدراري دابا غادي نبدلو ان شاء الله الحويجات ديالنا وغادي نترينيو، حيتاش هنا البلاصة الوحيدة اللي المهم الحمد لله بعدا راه فيها بعض الشجار انك تقدر تبرد فيهم، ولكن القضية كلشي سخونة، يعني فين ما حطيتي يديك غتلقى الحاجة سخونة، في la barre، في الحديد، في كلشي. هيا بنا وهيا بنا وهيا بنا، let's go let's go. فدابا الدراري كيف كتشوفوا دابا غنبداو الحصة ديالنا ان شاء الله. هنايا كامل كيف ما قلت لكم كاين هنا تسعود ديال les machines. نقدر نبدا بال machine الاولى، ها ياك، من بعد وانا جاي سير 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 حتى نسالي السيريات كاملين. المهم بقاو معايا باش تشوفوا الحصة ويلا نبداو. فالدراري اول machine غنبدا بها ان شاء الله هي ديال الصدر، بحال اللي كتكون نيت في ال musculation، ولكن هذه مختلفه، هذه حرشه كضرب فيك الشمس direct، هكا هكا direct صدر. المهم عندنا الحديد هنايا وعندنا الحديد لهيه وعندنا الحديد هنايا وعندنا الحديد هنايا. شحال هنايا؟ تخيلوا معايا كاينه هنا 220 كيلو في ال total ديال هذه كاملة ديال الصدر. واش غتقدر مازال تمشي la salle الا قلت لك باللي راه كاينه بحال هذه فيها 220 كيلو وفابور وفي الزنقه؟ واش تقدر تجي ليها ولا ما تقدرش تجي ليها؟ انا بعدا نجي ليها ما عنديش مشكل، وفي الشمس مازال. يلا نبداو الحصة الاولى تحت درجه الحرارة تيقيقت. هانتوما القضية سهله، كتهز هادي كدير لها الفق، كتحطها هنا، تحولها من هنا لهنا، صافي تيولي عندك تقل هنا. يعني هنا فين كيولي عندك تقل باش تهزو، ماشي لهيه. 20 كيلو déjà كاينه هنا. انا غنرد هادي، غنبدا ب 20 كيلو الاولى، نقادو البلايصه ديالنا. تكاو يا ربي، تكاو. دابا وغادي نخدمو الصدر ديالنا. شفتي direct الشمس كتضرب فيك مباشرة على الهواء. بسم الله، واحد جوج ثلاثة أربعة 15 16 17 20. راه ليا هادي 20 حبة الأولى غير ديال التسخينات، 20 كيلو، ومن بعد غادي ندخل القاصح باش نختصر لكم الفيديو. فدابا الدراري غادي نحاول نطلع ل 100 كيلو نيشان، غنشوفوا واش هاد 100 كيلو هادي واش نيت نقدروا نهزوها في الصدر ولا لا. بسم الله، ها هي 20 الدراري الاولى، ها هي الثانية، الثالثة، ها هي الرابعة. دابا مزيان، كاينه 20 20 40 60 80 90 100. اخر تمرين هو هذا. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة 8. واو التمرين الاخر الدراري 100 كيلو، اللهم بارك. قفلناها. صراحة ثقيلة على ديال ال musculation، والله الا ثقيلة بالله. هذا حديد حديد، كتحس به حديد اصاحبي. ومع ديك الشمس كتضرب فيك من السما وانت دايخ وجوج النهار، واش عرفتي باش كتحس؟ ولكن كتحس بواحد الراحة النفسية ما غتلقاها حتى في شي بلاصه، وما كتشراش بالفلوس. والله العظيم احساس ديال الواحد اللي كيتريني ماشي بحال شي واحد ما كيترينيش، فهمتوا؟ يعني ماشي كنقول لكم زعما حنا راه احسن من هادوك اللي ما كيترينيوش، لا بالعكس، حنا بغيت نحفز الناس اللي ما كيترينيوش باش يترينيو، باش تولي فيهم واحد القوة بدنيه، اللهم بارك. هيا بينا. فهذه الاصدقاء حتى هي انتقلت ليها التمرين الثاني ديالي، يعني ال circuit الثاني غادي نخدم فيه ان شاء الله الصدر. هذه كتشق الصدر ديال بصح. المهم كيف ما كتشوفوا نفس ال système اللي فيها، هذه فيها 150 كيلو في ال total، وال système ديالها بحال ال système ديال الاخرى، يعني كتهز الحديد كتشونجي، تقريبا كاملهم فيهم نفس ال système، كتهز وكتشونجي. غادي نزيدو واحد 10 هنا، وغادي نزيدو واحد 10 في هاد الجهه، 30، 35 كيلو اللي كاين هنا. دابا غادي نترينيو بها. بسم الله، على بركة الله. واحد، كتشق هذه الصدر، اللهم بارك، كتشق كتشق. شوف شوف، جوج، واو، ثلاثة، أوه. أربعة، واو، خمسة، ستة، سبعة، أوف، ثمانية، أوه، تسعود، أوه، 10، أوه، 15. واو واو واو، اللهم بارك. واه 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 واه، كتحس ب 35 كيلو ديال هنا بحال هزيتي 50 كيلو في العبار ديال يديك، كتحس بحال هز 25 25، ماشي 35 مقسومة على جوج. يلا نمشيو لل machine الثالثه. فدابا غادي ننتقل الدراري هادي اللي هي ديال الكتاف، اللهم بارك. شوفوا كي دايرة هادي، تقريبا كتهز 135 كيلو كاملة ديال الحديد. هذا الشيء كامل الدراري ديال الحديد فيها 135 كيلو. تخيلوا معايا اصلا، يعني هاد الحدايد كاملين اللي كتشوفوا راه كاملهم ما كاين غير المياوات والميتين، ما كاينش شي حاجة فيها 50 ولا ما كاين غير القصوحيه في هاد les machines، اللهم بارك. مستعدين نبداو الكتاف. دابا كل حاجة غنبقى نبارطاجي معكم فيها التمرين الاول، ماشي بحال الاولى بارطاجيت معكم التمرين الاخر، باش نختصر عليكم الفيديو، في نفس الوقت تعرفوا كل machine شنو كتخدم. 45 كيلو، 45 كيلو في هذه ديال الكتاف الدراري، الله يبارك. نتوكلوا على الله ونخدموها. بسم الله، نجمعوا شوية السفل يا ربي. بسم الله، توكلنا على الله. يا والله الا كتحس بكتافك ودا هذاك الا تيشعلو. واو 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 واو، اويلي يا حلوة باش كتحس. واه الحمد لله يا ربي، وإلا على نعمة sport، الرياضة، البدن، قوة البدن. فدابا الدراري جينا لهاد ال machine هادي حتى هي ديال الكتاف اللي غادي نخدمو بها الكتاف حتى هي مزيان. وتقول لي شحال كتهز ديال الحديد؟ هادي الدراري كتهز 115 كيلو ديال الحديد، اللهم بارك. صافي دابا غادي نجيو حتى هي فيها نبوانتيو فيها التمرين، يعني ال circuit الرابع هذا من اصل 9. بسم الله نبداو. هادي كاين تقدر تشد الفوق، تقدر تشد لتحت، يعني الا شديتي الفوق غتستريتشي مزيان الكتاف ديالك، الا شديتي لتحت غادي غير نخدموهم بطريقة اللي خفيفة. حنا غادي نديرو هكا هكا. بسم الله، واحد. شفتوها كيفاش كطلع؟ دابا يسحب لكم واش غتمشي نيشان، لا راه كطلع الفوق. هانتوما شوف، وكيخصك هنا l'équilibre. جوج، هاد الحديد كامل اللي كاين هنا راه libre، يعني خاصك انت تشد التوازن ديالك، ما كايناش شي حاجة اللي غتشد لك التوازن. جوج، ثلاثة، 4، 5. ف غادي نضرب 5 وغادي نجي نضرب 5 اخرى هنا. بسم الله، 1. واو، هذه مزيانه. 2، 3، 4، 5. واو، هذه ناضية الدراري، اللهم بارك. واحد la machine اخرى وحشة. اوف، راسي كيتبربر، الدماغ ديالي غيكون طاب دابا، خصو غير البيض وشوية ديال الزيت العود وغمس. واه، شفتوا راه بديتو كتلاحظوا فيا ال pump غادي وكنتبمبا، اللهم بارك. فدابا انتقلت لل machine الخامسة اللي غادي نخدموا بها la barre، يعني بالعكس، يعني barre fixe بالعكس. كيفاش بالعكس؟ تبعوا معايا باش نشرح لكم مزيان. دابا هذه كل ما كتقل كتصعب، فهمتوا؟ باش نوريكم دابا هنا كتهز الحديد كتحاول تهبطو لتحت. دابا 10، ها هي 20، 20، ها هي 30. هاد اللعيبات هادو كتحط فيهم رجليك لتحت، يعني على حسب نتايا الطول ديالك او على حسب البلاصة اللي غادي تجر فيها مزيان. كاينه هادي وكاينه هادي، يعني تحتها. دابا انا مثلا غادي نجي غادي نهز هاد الحديد هذا بحال هكا، دابا رجلي معلقين لتحت وغادي نجر. ها نتوما فين كنخدم دابا، كنخدم الظهر ديالي نيشان. شوف pull down، هذه سميتها pull down، يعني كتجر لبرا لتحت، ماشي انت اللي كتطلع الفوق. صراحة هذه غير بغيت نشرحها لكم، يعني نتوما الا كنتو غتولفوا la barre هذه راه احسن لكم، يعني كتحكم في راسك وتحكم في التوازن ديالك، شحال غادي تجر، ماشي غادي يعني شحال غادي تجر لتحت، ماشي غادي تدفع للفوق، فهمتي؟ ال pull، حيت كاينه pull up وكاينه pull down، هذه سميتها pull down. Okay bro، let's go. كتهز الدراري 155 كيلو، اللهم بارك. دابا هذه دابا انا غنقدر نشارجيها مزيان، نقدر نشارجي فيها 100 ونجر، ما عنديش مشكل حيت انا عندي مع الجر، فهمتوا؟ فغادي نوريها لكم الضفة الاخرى اللي هي هذه كيف ما كتشوفوا نيشان en face معايا باش تشوفوها كيفاش دايرة. دابا غادي نتقل فيها الدراري مزيان، ها هي هنا، غادي نشوف واش نقدر نجرها ولا لا. بسم الله، ها هي شحال؟ 10، 20، 30، 40، ها هي 60، 60، 60 الدراري، ها هي مزيان. 10، 20، 30، 40، 10، 20، 30، 40، 50، 60، 70، 75، 75. نديرو هادي ونديرو هادي. شحال دابا هنا؟ 10، 20، 30، 40، 50، 60، 70، 80، 90، 95. نقدر نشوف 95 كيلو بعدا واش نقدر نطلعها ولا لا. بسم الله، نتوكلوا على الله الدراري. ها هي غادي نجر، hop hop. انا عندي مع الجر ساهل easy، حيتاش ال pull up وصل فيها واحد ال level اللهم بارك في ال calisthenics اللي هربان. شوفوا دابا انا راه مهزوز، انا راه فيا 64 كيلو الدراري، خفيف، ولكن ال muscle يعني كاملها muscle، ويعني الوزن كيبان لكم دابا الوزن اكثر من ديالي، ولكن شوف كنخدم ما عنديش مشكل عادي. توصلكم الفكرة كيف ما بغيتها توصلكم. كيف ما كتشوفوا دابا ال pull up انا كيف ما قلت لكم ما كنجر، كتجيني عادي، نقدر نهضر معاكم نعاود لكم كاع شي نكتة ونخدم ما عنديش مشكل، الله يبارك. كنصحكم انكم تخدموها، كتعطيك واحد الثقة باش انك تولف ال pull up libre direct بلا تقل، فهمتوني؟ هاد الثقل هذا كيحفزك انك تجر، حيتاش داك الجر pull down غيعاونك على ال pull up باش تشدها في ال calisthenics. واخيرا ال machine رقم 6، بقاو لينا 3 ديال les machines كنشوف فيهم اللور وغادي نوريكم ديالاش من بعد. غنختاري هادي ديال هادي الدراري ديال ال dorsaux، اللهم بارك، غنخدموا فيها حتى هي. كتهز في ال total ديال الحديد ديالها 155 كيلوغرام. بسم الله، نتوكلوا على الله، نبداو بها. غادي نديروا واحد 10 كيلو هنا، بصحة والراحة. غادي نديرو واحد 10 كيلو اخرى هنا، ها هي 20 كيلو. فغادي نزيد واحد شوية. ال muscle اللي عندي بزاف زايد، جينات هو ال dorsaux، وكيعجبني نخدم ال dorsaux بزاف. فانا غير بغيت نشرح لكم هاد la machine كي دايرة، يعني قد ما كتنزل الحديد لتحت قد ما كيولي هو باش كتخدم، يعني اللي كاين لتحت. ارى ليا دابا 10، 20، 30، 35 كيلو. يعني كتلاحظوا كل 35 كيلو كنشرح لكم كيفاش كنخدم بها السيريات ديالي. يلا نبداو ال circuit رقم 6 اللي هو ال dorsaux. هي راه ماشي هكا، لا راه العكس، كتحط كرشك هنا الدراري. كاين اللي بغى يخدم بواحد اليد، كاين اللي تخدم بجوج يدين. حنا غادي نحاولوا نجربوا، غير نجربوهم بجوج ان شاء الله. توكلوا على الله، بسم الله. ها انتم كتسيب لي الظهر ديالك بحال هكا، top، كتجبد وكطلع الظهر ديالك حتى كيتجبد مزيان. جباد عاوتاني، جباد عاوتاني، طلق ال dorsaux ديالك تتجبد، جباد. بحال قلتي انت كتحاول تكونترولي هاد ال machine هادي. فهاد la machine هكا دايرة الدراري كيف ما كتشوفوا ديال الظهر، ال machine رقم 6. يلا دابا نمشيو لل machine رقم 7، حتى هي غتكون ديال الظهر. اي كيف ما كتلاحظوا هنايا كتشوفوا هاد la machine هادي دايرة بحال شي مدفع، ترى هي راه مدفع، واش من مدفع اللهم بارك. هاد la machine هادي خدمت فيها واحد النهار، نقول لكم هادي اكثر machine اللي تقدر تشوف راسك واش كتكونترولي الحديد ولا لا، حيت فيها واحد ال contrôle صراحة اللي صعيب وقليل اللي كيخدم بهذا ال contrôle هذا الا عنده l'expérience بزاف في ال musculation او لا في التوازن من ناحية السيريات ديالو. يعني المبتدئ كيهرب ليه التوازن، وانما الناس المتوسطين او الناس اللي مطلعين ال niveau كيشدوا فيها التوازن، فهمتوا؟ فهاد la machine راه سهلة حتى هي كتجلس بحال هكا، حتى هي ديما هكا، وكتشد هاد اللعيبة هادي وكتحط رجليك هنا. كاينه واحد الكرسي الدراري كتبغي تطلعوا، الا بغيتي تطلعوا ها هو كيطلع. يعني شوف انت العبار اللي بغيتي بحال هكا. مثلا انا طلعته حتى الفوق، يعني حتى ل l'étage الاول. وهذه راه كتبدل الدراري، الا بغيتي تشد هاد الشدة هادي ولا الا بغيتي تشد هاد الشدة كطلق وكتشد ليك مزيان، وكتحاول تخدم الظهر ديالك بحال هكا. صراحة هذه مزيانه. شتا كي دايره؟ jet défaut بحال داكشي ديال الفايكينغ، ما كاين غير jet défaut. عرفتي هادي بقى تضربها يوميا غيحطوك في شي bateau غتوصل اسبانيا في 5 دقائق. واحد الشهر ديال هادي، اللهم بارك. ياه صراحة دابا انا مازال ما تقلت فيها، غير وريتكم ال système ديالها كيفاش داير. دابا الله غادي نتقل فيها ان شاء الله. ها هي كاينه هنا درهم ونص، 1.25، كنقول لها درهم ونص، درهم ونص على درهم ونص على درهم ونص على درهم ونص على درهم ونص. شحال من درهم كاين هنا؟ دابا ركزوا معايا مزيان، شوفوا الظهر كيفاش كيتخدم. راه نزيد واحد، خصني نزيد، خصني نزيد. 20. وعليكم السلام ورحمة الله. ها هي الدراري، بسم الله توكلوا على الله. كاين غير jet défaut ثم jet défaut. عرفتوا الدراري 30 في هادي تيخرج لك واحد الظهر الجناح، عرفتي الجناح غديرهم في هاد la machine هادي، غطيح من السطح غطير، اللهم بارك. شوفوا عاوتاني واحد شوية، ما كاين غير المجدفه، ما كاين غير شو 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 فين تبان شي فايكينغ هادي. بسم الله، ها هي هانتوما الدراري، بسم الله. jet défaut، يا jet défaut، jet défaut، jet défaut، yes، jet défaut، jet défaut، هيا. فاللي عنده شي سفينة يعيط ليا نجدف هاكواك. الله الا ناضيه بالله تبارك الله. هذه هي la machine رقم 7. نمشيو دابا la machine رقم 8. فالدراري هذه هي ال machine ما قبل الاخير، يعني ال machine رقم 8 ان شاء الله. هاد la machine شنو كتخدم؟ دابا اللي شافها غايقول كتخدم الرجلين، لا هذه كتخدم الدراري ال dorsaux، هاي كتخدم الظهر الدراري. ان شاء الله نخدم فيها الظهر، ولكن تقدر تخدم فيها حتى رجلين. واحد النهار خدمت فيها رجلين. المهم هي فاش غنخدمو ان شاء الله اليوم كيف ما كتشوفوا ها هي بحال هكا، سميتها combo lift. هذه سميتها combo lift الدراري، غنخدمو فيها ان شاء الله. شحال ديال الماء بقى ليا؟ شوف بقى ليا شوية د الماء الدراري، هو اللي غادي نشرب باش نكمل الحصة ديالي. بسم الله. ما بقات قطره، كلشي مشى، الماء تسالى. بسم الله، فيها 216 كيلو، تخيلوا معايا. ان شاء الله غادي نخدم ب 100 كيلو في هادي. ها هي 25 الدراري. الله الله، اش هادشي؟ ها راه ليا 25 الثانيه، ها راه ليا، سير على الله دا صلاح. ها هي 50، ها راه واحد 50 اخرى لهاد الجيه. بسم الله، ها وحده، ها جوج، الله اكبر. اللهم بارك، الله يتناضي بالله. هاد la machine حتى هي كتفرقع ال dorsaux، اللهم بارك. دابا يلا نمشيو ننتقلوا للتمرين الاخير، تمرين اللي هو squat، ال machine ديال ال squat. المهم الدراري، بقات لينا هاد la machine هادي، راه déchargea ليا التليفون وما نقدرش نخدم دابا الميكرو، ولكن دابا غتكونوا كتسمعوا القضية مكالميه، مابقاش داك البرد. هاد la machine هادي الدراري ديال squat ديال الرجلين، غادي نخدموا فيها ان شاء الله. شوفوا حتى هي شحال من كيلو فيها، 216، حتى هي بحالها بحال الاخرى ديال سميتو ديال ال dorsaux، يعني كتشبه ليها نفس في الشكل ديالها. هي فاش غنخدموا ان شاء الله ال squat، يعني من هنا غنخدموا، كنعطيو بوجهنا ديك الجهة والظهر ديالنا كنعطيو لهاد الجهة ونخدموا. يلا على بركة الله. ها هي الدراري، نتمنى تكونوا كتسمعوني مزيان حيتاش ما بقاش عندي الميكرو، ولكن غتسمعوني ان شاء الله باذن الله. من هاد الجهة une fois كتهز داك ال frein اللي لتحت، غيبان لكم تما، ها نتوما، ها هو ال frein تهز، صافي. دابا غادي ننزل نيشان squat، ها نتوما، واحد، شفتوها، جوج، بحال هكا، صافي. فاش كتسالي كتهبط ال frein باش ما تنزلش عليك الماكينه. راه دابا نجربو 100 كيلو. هانتوما دابا 100 كيلو اللي كاينه هنا، غادي نتيستيوها ونجربو بها ثقل، نشوفو واش غنقدروا نهزوه ولا لا. اش بان لكم نتوما؟ خليو لنا في التعليق وديروا pause وعاودوا رجعوا للفيديو. يلا بسم الله على بركة الله. دابا normalement هاد la machine ديال 90 درجه ما كتخليكش تنزل حتى لتحت. عرفتي علاش؟ الا نزلتي حتى لتحت كتدفعك لهاد الشيء، والا دفعتك لهاد الشيء غادي طيح، يعني كتخصك ديما شي حاجة ديرها تحت رجليك باش تنزل squat. وهي اصلا في الاصل كتنزل 90 درجه، يعني حد كاع هنا الا نزلتي، ولكن الا درتي ديك اللعيبة اللي قلت لك تقدر تنزل حتى لتحت. حنا غادي نشوفوا، نجربوا بعدا direct ومن بعد نجربوا الاخرى. بسم الله، هو frein تحيد وحده. بسم الله، واحد، شفتوا 90 درجه، غتزيد تنزل غطيح اللور حيتاش ما كاينش ال frein اللي يشدك. جوج، شفتوا الطريقة كيفاش خدمتها؟ يعني كتنزل غير 90 درجه، بغيتي تنزل لتحت دير شي حاجة لتحت هنا ونزل. هذه راه 100 كيلو دابا اللي كاينه هنا، هي باش خدمت في هذا ال série هذا. المهم الدراري، هذا هو الاخر ديال الفيديو، نتمنى تعجبكم الحصة 100% ماشي غير 10% ان شاء الله. ودوزت معكم 9 ديال les machines، اللهم بارك، وخدمت فيهم كاملين، وكتشوفوا دابا ال pump اللي حصلت عليها تبارك الله، وخدمت حصة مزيانه، وخدمت كاع les machines، الكتاف، ال dorsaux، full body كاملة خدمتها، اللهم بارك. وصافي، هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا، وكنشكر اي واحد كيدعمني في هذه القناة هذه. ما بقى لينا والو الدراري نوصلوا 10,000 followers، العائلة غادية وكتكبر ما شاء الله. والناس اللي دعموني في الفيديو اللي فات ها هما غنحطهم هنايا، وكنشكركم بزاف، وكنشكر اي واحد كيسيبورتيني وكيدعمني على المحتوى الزوين والمحتوى اللي غادي تستافدوا فيه كاملين. وهذا ما كان في هذا الفيديو هذا، وخلي معاك شي commentaire وشي تعليق زوين وتفعيل الجرس باش يوصلك ديما الجديد ديال خوكم صلاح الدين. وقبل ما نمشي غنعطيكم واحد المقولة اللي غنولي معروف بها ديما، اللي هي شنو هي؟ غادي نقولها لكم دابا. شوف، عيش اليوم وما تفكرش الغدا، حيتاش الا فكرتي الغدا راه ما غتعشى ما غتغدى. هذه هي المقولة ديال الدراري، غنولي نقولها لكم ديما في الفيديوهات ديالي. صراحة عجبتني، وهي نويطه طاحت ليا في الراس البارح، طاحت ليا غير في الراس، كنت فهمتوني ما كنتش كنفكر انا في شي حاجه، المهم طاحت ليا في الراس وانا نقول هادي خصني نبقى نقولها دابا، هاد القافيه ديالي الدراري، فهمتوني؟ ما كاين غير عيش اليوم ما تفكرش الغدا، حيت الا فكرتي الغدا راه ما غتعشى ما غتغدى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ونتشافوا في الفيديو الجاي. الله.